وهنايا راني نخدملك في المقروط، راني في الليل كيما كي تشوفي السكات وكاع، خم تقولي صاحبتي حقرتني ولا ما درتليش كيما الشيرات الاخرين ولا. كنت نكيل في السميد الشيرات كيما راكم تشوفوا، غادي ندير لها قد plat مقروط. Voilà، ما بغيتش ندير كاطو لاخر كاع parce que على بالي دير même صاحبتي في الكاطو شاطره الشيرات. و عرس وكاع قلت déjà الحمان كاع ندير حاجه تاني هماوشين، هي مقروط غير بقلاوه. Alors décidé ندير مقروط، كنت نكيل في السميد. Voilà، قعدوا حتى نهاية الفيديو. ماذا بكم اي واحد يشوف الفيديو يقول ما شاء الله تبارك الله، صلوا على النبي، هذه الكلمات راها مليحه مليحه. Voilà، وهنا كنت ندير في المقروط الاخر، ال plat الاول راه يطيب، وهذو هنايا صغير مقيرطات ولا مقروطات غير صغيره، هي الميدي مقروط لاختي صغيره، وهذا مالا. Voilà الحبات الكبار هم. Voilà حبيباتي، نكمل نعسلو ونكمل ثاني هاد ال quantité. قعدوا معايا كاع الفيديو كامله، ديروا لي j'aime، commentaire شباب كيفكم، يلا جمجمولي. Voilà الشيرات، ها ولا المقروط كملته، نخليه يبرد، après نديره في الكيسات ونعاود نعسله. هذه هي. Voilà، هنايا البنات كنت برا، هذا من دخلتنا في الحشيه، راه قريب 7. شريت plat، شريت غلاف، حزام تاع اللي يحزموا بيه، وهادو les كيسات تاع المقروط، يعني باش ندير فيه المقروط bien sûr. ها ولا بعد ما الصباح كي وريتها لكم، كي درتها معاكم، برد وكاع وكلش، و bien sûr نخليها في porte باش ما يبسليش وكاع، روعه. وهذه هي اللي درت لها cadeau شيرات، راني متوضيه، درت لها cadeau مصحف تقرا منه يبقى طول العمر. ما بغيتش ندير ماكياج، ما بغيتش ندير قش وكاع، parce que نعرفها بلي دير وكاع حاجه تبقى لها كالعام. هذه هي. كي تشوفي الفيديو حبيبه، نتمنى يعجبك، نتمنى الهديه تاعي تعجبك، ونقول لك الف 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 مبروك حبيبتي. هنا شيرات المقروط تاعي صاي درتها في الكيسات ودرت الغلاف وحطيت ال plat وستفتو، وغادي نغلفو ونكمل ونحزمه بالخيط، ومن بعد نزيد نغلف ال cadeau اللي هو المصحف، ونوريكم واش غادي نلبس. تاني غادي نلبس القفطان الشيرات، واحد القفطان تاعي اللي وريته لكم عام اللي فات في القناه، لبستو عام خطره في عرس خالي، عام في مارس، وعرس ولد عمتي ماشي لبستو، غادي نلبسو غدوه ان شاء الله، نزيد نوريه لكم. قعدوا معايا تشوفوا لحظه بلحظه. شوفوا الشيرات، البلاوات تبغوا تغلفوهم، هذا يكون مربع ياك، الغلاف يكون مربع bien sûr. نتوما جيبوا morceau مع morceau اللي مقابله ولاقوه، مثلا قربتوا معايا هذا مع هذا هكا، ونزيدوا هذا هاك مع هذاك اللي من غاديك، ونلاقوهم، وكي نحزموا هذا ندخلوه هكا. نكمل ونرجع لكم. وها ولا البنات ال plat تاعي تاع المقروط غلفتو صاي، كملت منه ونخليها على جهه، ودركا نغلف هذا، نغلف هذا وانا تهنيت. وهنا الشيرات نغلف المصحف. Voilà نديروها، وهنايا ندير هكا. شفتوكم تسمعوا في صوت الدجاج الشيرات، هنايا حنا نسكنوا في ال village، ايا وجوارينا في السطح تاعهم دايرين الدجاج. والله انا يعجبني الصوت تاعها، surtout مع الصباح بكري وكاع. نزيدو حدا هاك، يعني هاكا ديروا حاجه تبقى toujours كالعام خير. مصحف تقرا منه قران، حاجه كل ما تقرا منها تدي اجر مليح افضل، parce que علاه الفراش ولا الروايح ولا راهم يديروا هكا حاجه مع صاحبتها افضل. هنايا لي فيه هادو les sticky notes غادي نكتب فيهم زعما الاسم تاعي ونقولها هديه صديقتك ايمان. عندي في ال jaune، عندي في ال rose، عندي هنا même rose بارد بارد، هادو في ال jaune صفرين bien sûr. Alors من الغلاف rose ندير فيه rose مع rose قرنسيها كي توالم، واه ولا ندير صفر باش يجي باين. دوك نشوف نكمل ونرجع لكم. Voilà les filles، وهي ال sticky note تاعي لصقتها، bien sûr هي تجي فيها اللصقه، ما نديرهاش سكوتش، بصح راكم عارفين مع يديروها les cadeaux بزاف، تخاف الورقة طيح ومنا ما تعرفش هذه تاع من ومنا. قلت il faut لازم ندير هذه هكا، يعني حرزه، فهمتوني؟ كتبت فيها الف مبروك، هديه صديقتك ايمان، باش تعرف بلي تاع منو كاع. هذه هي الشيرات. ولهنا حبوباتي، البارح 3 اوت، اليوم 4 اوت. اليوم انا في الصباح، بعد ما نضت الصباح درت الفطور وكاع، صاي دوكا نلتها بروحي وبعميرتي، وريت لكم واش غادي نلبس. غادي ندير القفطان تاعي الشريرة، جاي طويل حتى ما نقول لكمش، يتجرجر به بالسبته تاعو هذه ال rose، وريتها لكم عام اللي فات. بعد كي نلبس لها كانوا دايرين مراية كبيرة في la salle، راني نوريها لكم كامل بال détail. وديت معايا aussi هذا قفطان deuxième ثاني تاعي، شوفوا به بالسبته تاعو. انا قلت نديه معايا حرزه، ما تحشيش صحاباتي يبدلوا حاجه. وديت معايا هذيك la robe mini وندير معاها les bas. القش كامل غادي نديرو في هذه الفاليزه شيرات، ما زعما صغيرة ولا تربد دمنيتي تربد. وال trousse تاع الماكياج شيرات، الحميره، ال fond de teint، الريحه، المساسيك، يعني كلش كاع واش نحتاج كلشي عمرته هنايا، اللاستيكات والاكسسوار غير simple. شي هذا ندير مع القفطان تاعي هذا، وهذا كندير معاه حاجة simple هكا، ساعة منه، خاتم خفيفة وصاي وبس، ومرايه، سلاكه، كلش، سلسلة هنايا. ديت معايا غير mini plaque باش نكون ماشطه، كنقول زعما شوشه هكا تشمخ لي سبحان الله، ما تحسي كيف تصرا ولا حاجة نعاود بيه. وبين نلبس هذا ال talon شيرات، وندير معايا اختي وحده غادي تلبس هذا البونطالون تاع هذا، شوفوا كي جا داير شباب، وتريكو تيشورت شباب تاع la crème، ودير معاه سبته مع السروال، الساعة دي، lunettes وخاتم. وهذه هي البنات. نخمل فاليستي ونرجع لكم تشوفوها. وهنايا البنات خملت الفاليزه تاعي، دخلت فيها القفطان والكسوة كاع اللي ديناها معنا وكاع، خليت غير هذه اللي نلبسوها قش، يعني قفطاني وقش اختي وصندالتي. ومن بعد كي نجيو رايحين هي كلشي نعمره ولا رفدت لي كلشي، يعني طبقته ولا خرته رفدت لي علامة. ولهنا البنات اني راكبه في l'auto، اني رايحة la salle 5 العشية، هي la valise تي حدايا، وهنا من القدام راها قاعدة اختي. voilà الشيرات، قعدوا معايا تشوفوا لقطة بلقطة، قولوا مبروك للعروسه، ديروا j'aime الفيديو، علقوا الشيرات، علقوا على الفيديو. Voilà الشيرات، وهنا دخلت للصاله، شوفوا كي دايرة الديكور. راني نقارع الكاطو خاطر صاحبتي مازال ما يجيبوها، c'est bon راح العرس يخرجها. انا جيت directement للصاله، هذه اختي قاعدة معايا. هنا كرسي العروسة. وهنا الشيرات انا نتابعين تعشونا، هيا لاختي قاعدة هنا. هذا قدامي زنقاته لي عادة. Bon حبيبتي، راكي تشوفي في الفيديو، ها ولا ارسك. انا وحبيبتك ال deuxième تعشينا. انا ال première تاع مريضه. ايا صاي ايا صاي ال première، هيا تعشينا وهذه هي. والزواج مبارك والف مبروك وعقوبة الذرية الصالحة ان شاء الله. شو تقولي كلمة انسه ال première؟ انا وا ولا كلشي بركة عليك، عقوبه الدراري ان شاء الله. ان شاء الله. هيا الشيرين جاك شباب على حسب نيتك. واه top top top. هذيك كيما كي ايوا انا نقول لها كلشي بركة عليك، ان شاء الله عمرت الدار، ان شاء الله تكون تجربه سعيدة ان شاء الله.